يشهد العالم وفاة أكثر من 200 مليون شخص بسبب هذا المرض. السل هو مرض خطير يسببه فيروس مايكوبكتيريوم توبركيلوسيس، وهو يؤثر على الرئتين وأحيانا على أعضاء أخرى. يعاني المصابون من سعال مستمر، وألم في الصدر، فقدان سريع في الوزن، تعب مفرط، وحمى طويلة الأمد. رغم ذلك، فإن هناك خبرا مفرحا، فالسل يمكن الشفاء منه بالكامل إذا تم اكتشافه مبكرا واتباع العلاج المناسب بشكل منتظم. التوعية والكشف المبكر هما مفتاح الحل.